في هذا اليوم الاستثنائي للاحتفال بطريقة استثنائية باليوم العالمي للمرأة. وباسم مكتب الجمعية أغتنم هذه المناسبة لأقدم تحية خاصة للأم، للأخت، للبنت، للزوجة، للخالة، للعمة، للجدة، إلى كل امرأة حملت وربت وتحملت الصعاب من أجل أولادها، إلى الطالبة التي درست بكل جد لترفع رأس أهلها عالية وتكون شمعة مضيئة، إلى العاملة، إلى الطبيبة، إلى الصيدلانية، إلى الأستاذة التي تفني عمرها من أجل أولاد الوطن، إلى الفتاة التي تعمل في بيت أهلها لخدمة إخوانها، إلى الشغالة التي تعمل في بيوت من أجل راحة الآخرين، إلى الأم التي تعمل في بيوت الناس لتسعد أولادها، إلى الزوجة التي تعمل على تحقيق الاستقرار والتوازن الأسري، إلى كل نساء العالم، إلى كل رجل يرى في المرأة الأم والأخت والبنت. إليكن وإليكم جميعا أقول كل عام وأنتم بخير. اسمحوا لي أيها السادة والسيدات، احتفالنا اليوم سيكون استثنائيا لأنه يسائل الواقع والمستقبل، مستقبل أمة أكثر من نصفها يعيش خارج المناصفة. لذا أنتم الآن على موعد مع ندوة فكرية حول تنزيل دستور 2011 في أفق المناصفة. هذه الندوة التي جاءت في سياقها العام لإثارة النقاش العمومي حول تنزيل الدستور، لذا نريدها مناقشة هادفة هادئة ومسؤولة. مرحبا بالأستاذة أمينة العمراني الإدريسي، المنسقة الجهوية لنساء العدالة والتنمية، وعضو المجلس الوطني، وعضو الكتابة الجهوية للحزب، رئيسة جمعية زينب النفزاوية للتنمية، رئيسة مركز الاستماع مودة. مرحبا سيداتي. مرحبا أيضا بالأستاذة حسناء أبو زيد، وعضو المكتب السياسي لحزب الاتحاد والاشتراكي، عضو الحزب السياسي لحزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية، وعضو الفريق الاشتراكي بمجلس النواب، وعضو المجلس الوطني للمنظمة الاشتراكية للنساء الاتحاديات. أهلا وسهلا سيدة أبو زيد. تطبيق الفصل 19 من الدستور شعار تقوم الحركة النسائية وكل حلفائها المدنيين والسياسيين برفعه طيلة. من مضمون هذا الفصل أن الدولة المغربية في إطار دستور 2011 أرادت أن تعبر عن تبنيها لآلية المناصفة كإجراء من أجل أن يقر مبدأ المساواة. هنا يمكن أريد أن أتحدث عن تطبيق الفصل 19، وهذا تماشيا مع التقديم الجميل الذي قدمته السيدة المسيرة. نحن وإبان تشكيل الحكومة رفعت كافة الفرق النسائية، الفرق البرلمانية داخل مجلس النواب، أغلبية ومعارضة باستثناء الفريق المحترم فريق العدالة والتنمية، لائحة من أجل تنبيه السيد رئيس الحكومة عن عدم احترام السعي إلى المناصفة من خلال استبزار سيدة واحدة أو وزيرة واحدة. وهذه خريطة رفع هذا المطلب الدستوري خلق زعزعة داخل الصف النسائي داخل مجلس النواب، إذ يبدو أننا لم نكن موحدات على مستوى المطالبة بهذا بتطبيق مقتضى دستوري. أصعب ما فيه أننا بعد أشهر من موافقة جماعية على الدستور المغربي يبدو أن هناك قراءة تبلورت 6 أشهر أو 7 أشهر
مع تشكل حكومة بشكل بدا للرأي العام الوطني والدولي أنه هناك نساء يطالبن بالمناصفة وأخريات لا يطالبن بها، وهذا عمق الإشكال بالنسبة للحركة النسائية. نحن نؤمن بالدستور، عندنا باع طويل في مناقشة هذه الوثيقة، في الإقرار في حقنا في نظام سياسي دستوري، وبالتالي من حمل هذا الدستور هو الصف الديمقراطي الذي ساهم فيه مساهمة فاعلة منذ أول دستور مغربي سنة 1962 الذي صوت ضده حزب الاتحاد الوطني للقوات الشعبية آنذاك، وبعد أن قاطع في سنوات الرصاص دستور الاستثناء لبداية السبعينات، وبعد أن قاطع الإصلاح في سنة 92 ليقدم نعم سياسية غالية. وبالتالي السياق الدستوري الذي ينفتح على الإصلاح السياسي عنده من يتبناه في الصف الديمقراطي. جزيل الأخوات والجمعية التي سهرت على تنظيم هذا الملتقى، وأنا أعلم جيدا وأنا جالسة على هذه المنصة ربما لم أقم بمجهود يذكر، أعلم جيدا كواليس تنظيم هذه الملتقيات وما يقدم فيها من جهد ومن تعب. نتمنى من الناس الذين يعني كلما استدعوا لهذه المحطات ولهذه المنصات أن يقدروا هذا الجهد وهذا التعب، ويقدروا هذا الحضور الكريم الذي أتى ليستمع وليستفسر ولتتوضح له مجموعة المعلومات. لا تفوتني الفرصة في هذه المناسبة الكريمة أن أتقدم بالتحية الكبيرة لكل النساء، في أولا في القرى وفي الجبال، تلكم النساء اللواتي يعني ربما لا يعرفن 8 من مارس ولا يعرفن شهر مارس، وقد عرفتهن ولا يعرفون حتى هذا التقويم الزمني، ولكنهن يقومن بأدوار عظيمة وجليلة ولكن لا تذكر ولا ترى. ونحن في هذا الموضوع الذي ربما هو موضوع الساعة، والموضوع الذي تتداوله جميع المناظر وجميع المهتمين في المجتمع من كل الاتجاهات، وهو موضوع المناصفة الذي جاء في سياق زمني وفي مرحلة تعتبر نوعية في حد ذاتها، والتي ساهمت في إفراز هذا الدستور الجديد. الفصل 19 الذي يقول بأن المرأة والرجل تتمتع على قدم المساواة في الحقوق والحريات المدنية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية والدينية. كما سألتني الأخت المسيرة، نحن نقول بأن حزب العدالة والتنمية موقفه واضح جدا كما كان دائما وكما سيبقى دائما، وهو المطالبة بالمساواة بين الرجل والمرأة، والتي هي حق مشروع المساواة والعدل والمناصفة والإنصاف بين الرجل والمرأة، لأن كلنا نعلم بأن المجتمعات الإنسانية لا تقوم بأحدهما، لا يمكن، ولا يمكن كذلك أن نقوم بالفصل بين حقوق المرأة وحقوق الرجل، فهو في النهاية كيان إنساني. المرأة إنسان قبل أن تكون مرأة وأنثى، والرجل إنسان قبل أن يكون ذكرا وقبل أن يكون رجلا، وهما يحددان طبيعة المجتمع وهما الأساس في قيام جميع الحضارات. فالموضوع هو واضح جدا والفكرة هي واضحة جدا، فالعدل للمرأة والمساواة للمرأة في الحقوق بينها وبين الرجل هو أصبح تحصيل حاصل، وأصبح يعني شيئا أظن بأنه حتى الوقوف عليه يجب أن يصبح متجاوزا إلا إذا كانت هناك أشياء. تستحق منا لحظة وقوف لو سمحت تحيتها في المراحل الأخرى من العمر، تحية لها لأنها نبراس لنساء الوطن. رحمة بالحاجة فرحة. اللي غادي يسلم لها الجائزة هو رئيس اللجنة الجهوية لحقوق الإنسان، وتنشكروا على الحضور والالتزام ديالو. تفضل.
كانت من بين 100 كاتبة وإعلامية تم اختيارها لتكريمها مؤخرا بسنة، وقد سبق تم تكريمها في سنة. إذا من العار ونحن نساء نحتفل في هذا اليوم ألا نكرم مدينة خريبكا في شخصية ياسمين الحاج، فلتتفضل. واللي غادي نقدم لها اللي كيحضر معنا ضيف الشرف على السيدة على سميتك بنت سواد. طيب لو سمحتم أيضا الأخت ياسمين الحاج، لأننا لا نتصور الظهور في غياب ياسمين. ياسمين كما قالت الأستاذة الفراتي مطرب الحي يطرب، فياسمين اليوم تطربنا، هي جزء منا، هي جزء من مسيرتنا التعليمية، هي ابنتنا التي نراها تكبر أمامنا وتبدع وتعطي للحياة. أنا وصلت التلميذة ديالي وهذه كذلك التلميذة ديالي. احنا سعداء باستضافتنا من طرف جمعية دعم التمدرس والتنمية الاجتماعية هنا بخريبكا، وحنا سعداء بحجم الحضور من جهة، وبجهة أخرى من الطريقة الذكية في ملامسة هذا الموضوع المهم، حيث أن الجمعية قررت أن تسائل في إطار فعلا ربط المسؤولية بالمحاسبة، أن تسائل كل حزب وكل هيئة سياسية عن رأيه وماذا فعل في موضوع معين. وهذه أنا في الحقيقة يمكن المرة الأولى أو الثانية اللي كنشارك فيها بهذا الشكل، وأنا كنعتبره شكل نموذجي في مساءلة الجميع، لأنه اليوم الجميع يحتفل بعيد المرأة، لا الذي يريد أن يعطيها الكثير ولا اللي كيتصور أنه خصو يعطيها القليل. الجميع يتحدث عن المساواة، الجميع يتحدث عن المناصفة، ولكن حينما نشوف نتابع الآراء الحزبية من جهة، وكنتابعوا الأنشطة البرلمانية من جهة، وكنتابعوا توجهات الفرق البرلمانية من جهة، كنلقاو بون شاسع ما بين أن تتحدث عن المساواة وأن تعمل من أجل تفعيلها. من حق اليوم الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية أن يساهم في هذا اليوم، وأن يبلغ للمغاربة موقفه تاريخي من المساواة للنساء، وطلبته بفتح نقاشات جادة لا شيء يمنعها، لا في إطار الثوابت الدستورية ولا في إطار ممارسة والأعراف والتقاليد السياسية وفي تنظيم النقاشات العمومية. ومن حقه اليوم أن يحمل كل مسؤوليته في إطار تفعيل المساواة. اليوم كنا نتمنى أن تكون معنا ألوان حزبية أخرى من أجل أن يتم، ولكن الحمد لله كان حضور من الحكومة وحضور من المعارضة. كان طبيعيا أن يصب النقاش حول ما قامت به الحكومة من أجل المرأة. ثبت أنه بالفعل كان مجموعة من التدخلات لا إيجابية، لا ننتمي إلى مرجعية كتحكم على نوايا الناس، ولكن على الأقل فيما يتعلق بما تم تفعيله إلى اليوم، الحكومة أعلنت دعمها الاجتهاد القضائي الذي يمنع المرأة من الاستفادة من المتعة في حالة طلاق الشقاق. المرأة ترى أنه المغتصبة البكر خصها ليست كالمغتصبة الثيب. الحكومة أيضا ترى أن في إطار أغلبيتها أنه سن الزواج ما يمكنناش نحددوه وما يمكنناش نعطلوا السلطة التقديرية للقاضي، بمعنى الحكومة تريد أن نبقى في إطار استنزاف لطاقة بشرية من القاصرات في إطار مؤسسات لا يفترض لا يقبل لا الدين ولا العقل ولا الطب ولا العلم أن تكون في إطارات غير المدرسة. وشكرا. السيدة حسن أبو زيد، شكرا لكم. الله يعطيك. جمعية دعم التمدرس والتنمية الاجتماعية اليوم فتحت نقاشا عموميا استدعت له جميع الأطياف الحزبية. حقيقة أن تغيبت أحزاب بدون مبرر، وكاين احزاب اللي هي حتى لاخر لحظه عاد اعلنت او اتصلت بنا تعلنوا انها لن تشارك، ولكن الحضور ديال الاتحاد الاشتراكي يعني حزب من المعارضه وحزب العداله
والتنمية. طبيعة الحال كان نقاشا يعني مميز، كان نقاشا يصب في صلب الموضوع، وكان تفاعل ديال القاعة، وهذا نعتبره حنايا نجاح بالنسبة لجمعية دعم التمدرس والتنمية الاجتماعية، لأن لأول مرة كما قالت الأخت حسناء أبو زيد لأول مرة تحضر هذا النقاش اللي كتنظمه جمعية ماشي أحزاب، وكنشوفوا أن الحضور كان مشرف جدا، حضور كان برجاله ونسائه. فهذا يعني أنا بالنسبة أفتخر بهذا الإنجاز اللي قامت به جمعية دعم التمدرس والتنمية الاجتماعية. شكرا. شيء كان في المستوى ابتسامة ديالكم والانطباع ديالكم. هو هذه المبادرة اللي قامت بها الجمعية ديال التمدرس، جمعية التمدرس والتنمية الاجتماعية، يعني مبادرة يعني مهمة جميلة، لأن أولا فتحت لنا يعني لقاء كمثقفين كفاعلين سياسيين إلى آخره مع مئات المواطنات والمواطنين، وهذا مسألة اللي هي عندها أهمية بالغة. أنا يعني أول مرة كنشوف قاعة من هذا الحجم، يعني نساء مغربيات من جميع الأعمار حاضرين، نقدر نقول لك من 6 سنين إلى آخره حتى 80 عام. مهم، ماذا يعكس هذا الأمر؟ يعكس بأنه المرأة المغربية راهي منسية في الحقيقة، مرة عندها وعي بالواقع ديال البلاد، وعندها شعور بالمسؤولية ديالها، وتيمكن لها يعني تتحرك وتساهم إذا كان الأمر بالصح فيه يعني فاعل وعنده قيمة. لأن كنهضروا مثلا ملي كتكون الانتخابات تنقولوا بان كاين العزوف السياسي، الناس ما تجيش الى اخره، ولكن هنا الناس جات. اذا هذه القضيه تيخصها في حد ذاتها تقييم. ثم لاحظت مساله اخرى، انه القضايا ملي كتكون المراه فيها حاضره بشكل كبير وعندها فيها مسؤوليه وكتهمها الى اخره، اغلب الاحيان كنلقى انا هذا اللقاء اللي كان هنا اعتبر انه مهم، لانه تار يعني هاد المسائل اللي عندها واحد الايجابيه كبيره، وكنتمنى انه يتعمم مثل هاد المناقشات في يعني في المجتمع المدني يعني في البلاد في المغرب. كنشكرك لكم على هذا التصريح ديالكم القيم والمثمر، ونتمنوا نتلاقوا ان شاء الله. ان شاء الله.